عمرك سألت نفسك يا ترى السياح اللي بيجوا عندنا بيجوا عشان يتفرجوا على الآثار بس؟ ويا ترى السياحة مهمة لينا؟ ولو مهمة لينا، ازاي الدولة بتهتم بيها؟ وازاي احنا برضو نساعد الدولة في ان يكون عندنا سياحة ناجحة؟ كل الأسئلة دي انا هجاوبك عليها في درسنا النهاردة اللي هو بعنوان أنواع السياحة في بلدنا. متنساش حبيبي اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، ويلا بينا. أول حاجة لازم أعرف يعني إيه سياحة. السياحة هي عبارة عن انتقال الفرد من مكان إلى آخر بغرض إيه؟ بغرض الترفيه أو العلاج أو الاستكشاف. يبقى انتقال الفرد من مكان إلى آخر بغرض الترفيه أو العلاج أو الاستكشاف، دي اسمها سياحة. طب لو أنا انتقلت من مكان إلى آخر مثلا عشان في فرص عمل، يبقى دي كده مش سياحة، ده كده هجرة. تمام؟ يبقى السياحة انتقال الفرد من مكان إلى آخر بغرض إيه؟ بغرض الترفيه أو العلاج أو الاستكشاف. طيب أنا عندي نوعين من السياحة، يعني عندي أنماط للسياحة. عندي سياحة داخلية وعندي سياحة خارجية. السياحة الداخلية يعني أنا بروح من مكان إلى آخر داخل الدولة أو داخل بلدنا لعدة أغراض، إيه هي؟ ترفيه أو العلاج أو الاستكشاف. يبقى انتقال الفرد من مكان إلى آخر داخل بلدنا لعدة أغراض منها الترفيه أو العلاج أو الاستكشاف، دي سياحة داخلية، يعني أنا ما طلعتش بره البلد. تمام؟ طيب زي إيه؟ زي اللي أنا مثلا في الصيف بروح الشواطئ، اللي هو في الصيف بنروح كلنا مثلا نصيف، فدي تعتبر سياحة داخلية. أو زيارة الآثار المصرية، لو أنا رحت أتفرج على الأهرامات، رحت أتفرج على معبد فيلة في أسوان، رحت أتفرج على معبد الكرنك في الأقصر، كل دي سياحة داخلية. أنا انتقلت من مكان إلى آخر داخل البلد بتاعتنا. تمام؟ لعدة إيه أغراض، سواء العلاج أو الترفيه أو الاستكشاف، دي سياحة داخلية. طيب السياحة الخارجية برضو الانتقال، ولكن من دولة إلى أخرى. يبقى أنا بسافر من بلد لبلد، يبقى الانتقال من دولة إلى أخرى لعدة أغراض منها الترفيه أو العلاج أو الاستكشاف، دي بسميها سياحة خارجية. يبقى السياحة الخارجية هي الانتقال من دولة، ايوه برافو، من دولة الى اخرى لعدة ايه اغراض منها الترفيه او العلاج او الاستكشاف. زي ايه يا ميس؟ عندي زي اللي هو لما السياح بيجوا عندنا في مصر علشان يتفرجوا على الآثار او علشان اي اغراض اخرى، مثلا اللي هو العلاج او الاستكشاف، فدي سياحة خارجية. تعالوا بقى يا حبايبي نعرف هو ليه السياح بيجوا عندنا. يعني انا عندي السياح بيجوا عندنا لكذا غرض، يا اما بهدف السياحة الثقافية، يا اما بهدف السياحة الترفيهية، يا إما بهدف السياحة العلاجية، أو سياحة المؤتمرات والمعارض، أو السياحة البيئية. الخمس أنواع دي مهمة جدا، وهنعرف لأنها بتساعد على جذب السياحة. يبقى أنا عندي خمس أنواع من أنواع السياحة، سواء ثقافية أو ترفيهية أو علاجية أو سياحة المعارض والمؤتمرات أو السياحة البيئية. هنبدأ مع بعض واحدة واحدة، هنمسك كل نوع من أنواع السياحة ونتعرف عليها بالتفصيل. يلا بينا نشوف السياحة الثقافية. انا عندي في مصر، طبعا انا عندي في مصر تنوع كبير اللي هو في الثقافة بتاعتنا، يبقى انا عندي تنوع ثقافي كبير. طب ايه الدليل يا ميس؟ يعني ايه الدليل اللي انا عندي تنوع ثقافي؟ عندي آثار متنوعة، سواء اهرامات الجيزة، سواء المسرح الروماني، سواء الكنيسة المعلقة، سواء قلعة صلاح الدين الأيوبي، سواء المتحف اللي هو القومي للحضارة المصرية، اللي هو المتحف المصري الكبير. ده طبعا يعني اتفتح من قيمة كذا شهر. فكل دي تنوع في الآثار المصرية. أهرامات الجيزة ده يعتبر تبع الحضارة المصرية القديمة. المسرح الروماني تبع اللي هو الحضارة الرومانية.
عندي اللي هو الكنيسة المعلقة تبع اللي هو الآثار القبطية، قلعة صلاح الدين الأيوبي، آثار إسلامية، المتحف القومي للحضارة المصرية. ده طبعا بيضم الآثار القديمة لمصر. تمام. طيب يبقى أنا عندي تنوع. طب حد يسألني هم دول بس يا ميس اللي موجودين عندنا؟ لا، احنا عندنا آثار كتير، ولكن أنا بديلك أمثلة ليها. يبقى السياحة الثقافية، ليه عندنا سياحة ثقافية؟ بسبب وجود تنوع ثقافي كبير في مصر، حيث تضم ايه آثار متنوعة، زي أهرامات الجيزة، المسرح الروماني، الكنيسة المعلقة، وقلعة صلاح الدين الأيوبي، والمتحف القومي. زي ما أنا مديالك صور هنا، يعني ده المسرح الروماني اللي هو في اسكندرية، ده المتحف اللي هو المصري اللي هو الكبير. تمام. طيب عندي قلعة صلاح الدين الأيوبي. تمام يا حبايبي. طيب تعالوا بقى نشوف نوع تاني من أنواع السياحة، اللي هو تاني نوع، اللي هو السياحة الترفيهية. يعني إيه سياحة ترفيهية؟ يعني أنا لما بزور الشواطئ اللي عندنا، سواء على البحر الأحمر أو البحر المتوسط، أو بطلع رحلات السفاري اللي هي بتبقى في الصحاري المصرية، أو حتى بتمشى على النيل، فكل ده بقول عليه سياحة ترفيهية. تمام. طيب زي ايه يا ميس؟ يعني زي اللي هو زيارة الشواطئ. ايه تاني؟ زي اهي دي سياحة السفاري اللي هي بتبقى في الصحراء. عندي السياحة اللي هو مثلا زي التنزه، السياحة اللي هي الترفيهية برضو زي التنزه على النيل، يعني اللي انا بتمشى على النيل. تمام. تعالوا بقى نشوف اللي هو النوع الثالث من أنواع السياحة، السياحة العلاجية. يعني إيه سياحة علاجية؟ يعني زيارة مكان بغرض إيه؟ بغرض تلقي العلاج. إيه ده يا ميس؟ هو عندنا في مصر في أماكن علاجية بيجوا لها السياح؟ أيوة طبعا، إحنا عندنا أماكن كتيرة برضو. طب ناخد أمثلة. ممكن ناخد أمثلة زي البحيرات الملحية في سيوة. أهو البحيرات الملحية في سيوة دي بتبقى عبارة عن بحيرات، بتبقى يعني نسبة الأملاح فيها عالية جدا، وبيجي السياح فيها علشان يستمتعوا بجمال الطبيعة، وعلشان بيستخدموها كنوع من أنواع العلاج. تمام. طيب عندي إيه تاني؟ يبقى أنا عندي البحيرات الملحية في سيوة. طيب عندي ايه تاني؟ عندي الرمال الساخنة بالصحراء الغربية. الرمال الساخنة بتبقى عندنا برضو في الصحراء الغربية، بيجوا السياح فيها علشان يتعالجوا. ايه تاني يا ميس؟ عندنا العيون الكبريتية في سيناء. العيون الكبريتية دي طبعا بتبقى نوع من انواع السياحة العلاجية. يبقى يعني ايه سياحة علاجية؟ السياحة العلاجية زيارة مكان بغرض تلقي العلاج. زي ايه؟ احنا يعني لو قال لك سؤال هنا وقال لك دلل على وجود سياحة علاجية في مصر، الدليل انا عندي البحيرات الملحية في سيوة، عندي الرمال الساخنة في الصحراء الغربية، عندي العيون الكبريتية في سيناء. تمام. طيب هنيجي بقى للنوع الرابع من انواع السياحة، سياحة المعارض والمؤتمرات. احنا عندنا في مصر بيبقى فيه معارض ومؤتمرات ومهرجانات كتيرة قوي، واحنا بنعرف ننظم المعارض دي والمؤتمرات برضو على اعلى مستوى. تمام. طب هو احنا ليه بنعمل معارض ومؤتمرات ومهرجانات؟ الهدف اللي هو جذب السياح من مختلف بلدان العالم. تمام. يبقى تقوم مصر بتنظيم العديد من المعارض والمؤتمرات والمهرجانات. ليه؟ لجذب السياح من مختلف بلدان العالم. طب ايه الدليل اللي احنا عندنا معارض وعندنا مؤتمرات وعندنا مهرجانات؟ عندي اللي هو معرض القاهرة الدولي للكتاب. ده معرض بيبقى كبير جدا عندنا في مصر، وبيبقى فيه كل أنواع الكتب على مستوى العالم، سواء كتب علمية، كتب طبية، تاريخية. تمام. وبيبقى في المعرض ده كمان بيبقى فيه الكتاب اللي كتبوا الكتب دي. تمام. طيب عندي برضو منتدى شباب العالم اللي مصر بتنظمه كل سنة. تمام. يبقى سياحة المعارض والمؤتمرات، مصر بتقوم بتنظيم العديد من المعارض والمؤتمرات. دلل. الدليل عندي معرض القاهرة الدولي للكتاب، وعندي منتدى شباب العالم.
برضو حد يسألني هم دول بس يا ميس؟ لا، احنا عندنا معارض كتير، وعندنا منتدى اللي هو مثلا كتير برضو زي منتدى شباب العالم، وعندنا مهرجانات برضو. الهدف من تنظيم المعارض والمؤتمرات جذب السياح من مختلف العالم. تعالوا بقى نروح لآخر نوع من أنواع السياحة. أنا عندي السياحة البيئية. طب يعني إيه سياحة بيئية؟ السياحة البيئية الغرض منها اللي أنا يعني، هي من اسمها بيئة، يبقى الغرض منها اللي أنا بتعرف على مظاهر الطبيعة الخلابة. طب زي إيه يا ميس؟ زي اللي أنا بروح أتفرج على المحميات الطبيعية. طب هو في سياح بيجوا مخصوص عشان يتفرجوا على المحميات؟ ايوه طبعا، في ناس بتبقى جايه من بره مصر علشان تيجي تستمتع بجمال المحميات الطبيعيه اللي موجوده عندنا. طب ايه الدليل يا ميس؟ يعني ايه الدليل اللي احنا عندنا محميات؟ عندنا محميه رأس محمد. محميه رأس محمد موجوده فين يا ميس؟ موجوده في جنوب سيناء. تمام. يبقى محميه رأس محمد موجودة في محافظة جنوب سيناء. طيب، طب يعني ايه محمية اصلا؟ محمية مكان يعني لحفظ الكائنات والنباتات من الانقراض. يعني لو انا عندي مثلا نوع معين من انواع الطيور، نوع نادر جدا، لو النوع ده يعني مات او كده، فده مش هيبقى فيه منه تاني. فانا بعمل ايه؟ بحافظ عليه، اللي انا بهيئ له البيئة بتاعته داخل المحمية. تمام. يبقى الغرض من السياحة البيئية التعرف على مظاهر الطبيعة الخلابة. طيب انا عندي محميات زي ايه؟ محمية رأس محمد في محافظة جنوب سيناء. ادينا امثلة تانية يا ميس. عندي برضو محمية جبل علبة اللي هو موجود في محافظة البحر الاحمر. يبقى انا عندي محمية رأس محمد في جنوب سيناء، وعندي محمية جبل علبة بمحافظة البحر الاحمر. تعالوا نراجع مع بعض انواع السياحة. انا عندي 5 انواع: السياحة الثقافية والترفيهية العلاجية، سياحة المؤتمرات والمعارض، والسياحة البيئية. تمام. طيب تعالوا بقى نروح لنوع تاني، اللي هو يعني الجزئية تانية، اللي هو احنا واجبنا ايه يعني نحو الأماكن السياحية. احنا نعمل ايه علشان نساعد الدولة؟ زي السؤال اللي أنا سألته لك في الأول خالص، احنا نساعد الدولة ازاي في ان يبقى عندنا سياحة ناجحة؟ عن طريق اللي احنا بنعمل كذا خطوة بنحافظ بيها على السياحة اللي عندنا واللي هتجيلنا برضو. عن طريق طبعا المحافظة على نظافة الأماكن السياحية. ما ينفعش أروح مكان أثري ومثلا ارمي فيه اي حاجة في الارض، او ما ينفعش اللي انا اكتب على الاثار والجدران، اللي هو عدم الكتابة على الاثار والجدران. قابلت فوق سياحي، هتعامل معاه ازاي؟ اللي انا هتعامل معاه بمعاملة لطيفة، اللي هي ايه؟ اكرام السائحين وحسن معاملتهم. يعني ايه اكرام السائحين وحسن معاملتهم؟ يعني السائح موجود عندنا زي كأنه مثلا ضيف. فانا لما بيجي لي ضيف في بيتي بتعامل معاه ايه؟ بتعامل معاه معاملة كويسة، اللي انا يعني ببقى مبسوطة اللي في حد عندنا جه. فالهدف من ال- اللي هو من إكرام السائحين، اللي هو هيكرر الزيارة تاني لينا لما يلاقي فيه معاملة كويسة. فهو هيعتبر مصر يعني الواجهة بتاعته السياحية اللي هيجيلها كل سنة. تمام. يبقى ايه واجبنا نحو الأماكن السياحية؟ المحافظة على نظافة الأماكن السياحية. ايه تاني؟ عدم الكتابة على الآثار والجدران. ايه تاني؟ إكرام السائحين وحسن معاملتهم. تمام. تعالوا بقى نروح لجزئية تانية في الدرس بتاعنا، اللي هو جهود الدولة في مجال السياحة. يعني الدولة بتعمل ايه علشان تزود عدد السياح عندنا، وعلشان يكون عندنا سياحة ناجحة؟ الدولة قامت ببناء مدن سياحية جديدة. زي ايه يا ميس؟ زي مدينة العلمين الجديدة اللي موجودة على ساحل البحر المتوسط. طب انا عشان اروح مدينة العلمين، يعني السائح عشان يروح مدينة العلمين هيروح ازاي؟ لازم يكون عندي يعني شبكة نقل ومواصلات كويسة جدا. يبقى عندي تطوير
في وسائل النقل والمواصلات. تمام. يبقى جهود الدولة في مجال السياحة، اهتمت مصر بمجال السياحة، عملت ايه؟ بناء مدن سياحية كمدينة العلمين الجديدة على ساحل البحر المتوسط. ايه تاني؟ تطوير وسائل النقل والمواصلات. ايه تاني؟ اطلاق حملات ترويجية عالمية. يعني بدأنا اللي احنا نعمل اعلانات بره مصر، يعني بالهدف منها جذب السائحين إلى مصر. يبقى إطلاق حملات ترويجية عالمية لجذب السائحين إلى مصر. طيب، بالنسبة للآثار اللي موجودة عندنا، هنسيبها زي ما هي ولا لازم برضو نحافظ عليها؟ لازم نحافظ عليها. عن طريق إيه؟ عن طريق اللي بنعمل لها ترميم وبنعمل لها تطوير. يبقى ترميم وتطوير المناطق الأثرية. زي ايه يا ميس؟ زي ترميم الكنيسة المعلقة اللي احنا خدناها قبل كده، اللي هي موجودة في محافظة القاهرة. يبقى لو قال لي هنا سؤال وضح اهتمام الدولة بمجال السياحة، الدولة عملت ايه؟ بناء مدن سياحية كمدينة العلمين الجديدة اللي هي على ساحل البحر المتوسط. تطوير وسائل النقل والمواصلات. إطلاق حملات ترويجية عالمية الهدف منها طبعا جذب السائحين إلى مصر. ترميم وتطوير المناطق الأثرية مثل ترميم الكنيسة المعلقة. طيب، هي السياحة مهمة؟ اه طبعا مهمة جدا. طب هي السياحة مهمة ليه؟ لأنها من أهم المجالات الاقتصادية في مصر. ليه؟ عشان هي بتساهم في زيادة الدخل القومي. يعني السائح ده عشان يجي عندنا، مش بيجي مثلا بيلاقي خدمة متوفرة ليه، بيلاقي كل وسائل الأمان. فكل ده طبعا، يعني كل حاجة الآثار لما بيجي يتفرج عليها بيدفع تيكت. فكل ده بيساهم طبعا في زيادة الدخل القومي. ايه تاني؟ توفر فرص عمل للشباب. هتلاقي فيه شباب كتير شغالين في القطاع السياحي. تمام. يبقى أهمية السياحة، تعد السياحة من أهم المجالات الاقتصادية. ليه؟ أو لو جالي سؤال هنا بما تفسر تعد السياحة من أهم المجالات الاقتصادية في مصر، ليه؟ لأنها طبعا تساهم في زيادة الدخل القومي، توفر فرص عمل للشباب. لو احنا جينا وبكده طبعا هيكون الدرس بتاعنا خلص. ما تنسوش حبايبي الاشتراك في القناة واللايك والشير. تعالوا بقى نلم الدرس بتاعنا كله اللي هو الخمس، طبعا الخمس نقط المهمين اللي احنا خدناهم من البداية خالص. أول حاجة بدأنا بتعريف السياحة، وعرفنا أنماط السياحة، سواء طبعا عرفنا يعني إيه سياحة. وبعد كده أول نقطة في الدرس عرفنا أنماط السياحة سواء سياحة داخلية أو خارجية. بعد كده عرفنا تاني نقطة أنواع السياحة الخمسة: الثقافية والترفيهية والعلاجية وسياحة المؤتمرات والمعارض. وعندي السياحة البيئية. تالت حاجة طبعا احنا أخدناهم بالتفصيل. تالت حاجة عرفنا اللي هو طبعا عرفنا ال بعد كده طبعا عرفنا واجبنا نحو الأماكن السياحية، دي تالت نقطة. نعمل إيه علشان يكون عندنا سياحة ناجحة. وبعد كده عرفنا طبعا دور الدولة اللي هو جهود الدولة في مجال السياحة. وآخر نقطة معانا اللي هو أهمية السياحة. اتمنى اللي يكون الدرس كان سهل وبسيط، واتمنى ان انا قدرت يعني اشرح لكم بطريقة سهلة جدا. واتمنى اشوفكم في الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله بإذن الله.